Hello، راح اسوي لكم makeup tutorial، شي خفيف وللعيد ويناسب جميع الالوان اللي حتلبسوها. اول شي مسحت المكياج اللي انا مخليته، خلينا primer، وهسه foundation شي قليل، ثبتنا بال powder، ولازم contour ونحدد فيه الملامح. هسه حنخلي بلشر وارسم الحاجب. انا طريقة حاجبي هيجي، بعد انتو اللي تحبوها خليكم عليها. خلينا إضاءة وراح نستعمل ألوان ترابيات. هنا خلينا عالجفن المتحرك لون فاتح وبالطرف لون غامق، كحل بيج، وندمج جوا ترابيات وننظف بال powder. سوينا liner وحركة بسيطة بال liner، وهذا لون الحمرة. نرجع نرتش البلشر ونخلي إضاءة، وأكيد رموش بلاك بينك اللي ما أغيرها، وهاي النتيجة.